أسعد الله أوقاتكم مرة أخرى في لقاء جديد متجدد بإذن الله تعالى من عالم من المساجد. في حقيقة الأمر يعني الحديث عن المساجد الصغيرة أو تصميم الفراغات الصغيرة في الغالب يعني مثير للجدل. المسجد الصغير اشتهرت طبعا الحضارة الإسلامية بوجود الزوايا ووجود فضاءات العبادة الخاصة، وليس بجديد حقيقة على عمارة المسجد أن تظهر المصليات الصغيرة المتناهية الصغر، مثل هذا المسجد الذي سوف نتحدث عنه اليوم، وهو مسجد توبالا في صربيا، الذي صمم وخصص للمسلمين الألبان في صربيا، ومساحته لا تتجاوز 84 متر مربع. صممه معماري من كوسوفا اسمه آربر صديقي، وهو حقيقة يعني معماري من خلال هذا التصميم يبدو أنه يعني متعمق جدا في الفلسفة التي يعني يريد عادة المسجد أن يوصلها للآخرين. هذا المسجد الصغير أو المتناهي في الصغر الذي يقع في فضاء مفتوح طبيعي أشبه ما يكون بالغابة، هو حقيقة يعبر عن فلسفة عميقة جدا. يقول المصمم أنها تعبر عن يعني الطهارة، البساطة، وكما نعرف أن فكرة البساطة أو الطهارة البيوريتي في الغالب والأونستي، يعني النقاء والأمانة في التشكيل، هي مبادئ ارتبطت بعمارة الحداثة منذ مطلع القرن العشرين، وربما يعني تجاوزها الزمن في منتصف القرن العشرين، لكنها بدأت تعود بقوة في الوقت الحاضر لتعبر عن أفكار يحاول المعماري أن يعني ينزع نفسه من المكملات. غالبا المكملات التصميمية هي نوع من الإضافات الغير ضرورية التي يحاول المصمم أن يجمل فيها تصميمه، بينما الجوهر التصميم وجوهر التكوين فقير جدا ولا يقف على يعني قدم يعني واحدة. وبالتالي يعني وجود التصميم الذي يعني يقدم نفسه بقوة ومتكامل ويعبر عن بساطته وقيمه البصرية بهدوء، أعتقد أنها يعني يندر وجودها في الوقت الراهن. هذا المسجد البسيط الذي له يعني فلسفة عميقة جدا في حقيقة الأمر ملفت من النظرة الأولى، كونه يبدو على شكل مكعب بسيط أبيض اللون، قاعة يعني ليست كبيرة جدا سواء من الداخل، لكنه يشير إلى وجوده كمسجد من خلال وجود مئذنة بسيطة جدا، ومن خلال تشكيلات بسيطة جدا تبدو في بعض أو في أحد الجدران على شكل مثلثات يغطيها زجاج ملون، تضفي بعض الحراك الضوئي الروحاني للمكان. كما أن وجود الإضاءة الطبيعية في السقف على جانبي المسجد تعطي هذه البساطة الفراغية وهذا النقاء والبياض المشع داخل قاعة بسيطة، نوع من السعة، رغم أن الفراغ بسيط لكن الإنسان يشعر بسعة وبروحانية وبهدوء. فكرة السكينة حقيقة التي يقدمها المسجد، التي تبعد المصلي عن الضوضاء البصرية ولا تشوش عليه أثناء أداء الصلاة، أحد الأهداف المهمة جدا التي يجب أن يسعى لها مسجد المستقبل. سبق أن تحدثنا في مناسبات كثيرة حقيقة عن فكرة الفراغ الخاص بين المصلي وبين الله سبحانه وتعالى. هذا الفراغ الخاص الذي يخلقه المصلي من خلال الهدوء النفسي والسكينة يساعد المكان
في تأكيده وفي وجوده. في اعتقادنا أن هذا المسجد يحقق هذا الفراغ الخاص، وقل حقيقة أو قليل من المساجد الذي يحقق مثل هذا العلاقة الهادئة والروحانية. وكما ذكرت في مناسبات أخرى أن معنى الروحانية التي يعني يعتقد المصمم أنه حاول أن يحققها من خلال ارتباط الروحانية بالطبيعة وبالتأمل ويعني خلق فضاء للتأمل، يعني يبدو أنه يعني بعيد عن مفهوم الأداء الوظيفي للصلاة. الصلاة كما هي علاقة بين الإنسان والله سبحانه وتعالى هي مجال حقيقة رحب للتأمل، وعندما يكون المكان يعني يسمح بالتأمل، أفضل مكان يسمح بالتأمل هو الفضاء المفتوح العام. عندما يصلي الفرد في الصحراء حقيقة يعني تنفتح أمامه كل أبواب التأمل، لكن عندما نستطيع أن نحقق جزء من هذه القدرة على التأمل وعلى الارتباط بالفضاء الروحاني ببساطة وهدوء ودون عبث وإضافات، أعتقد أن هذا جزء من الأهداف الكبرى التي يجب أن يسعى لها مسجد المستقبل بإذن الله تعالى. وأكيد أن جائزة عبد اللطيف الفوزان تسعى لمثل هذه الأفكار وتريد أن تحققها. الهدف ليس المبالغة في عمارة المسجد، الهدف هو خلق هذا الفضاء المبهر المدهش البسيط الغير مكلف الذي يخلق مجالات مفتوحة وواسعة للتأمل. المسجد هو يقع حقيقة في فضاء يعني خارجي محدد بسور، توجد فيه مواضع على جانبي المدخل في فناء بسيط. هذا المكعب يعني عائم وسط هذه الساحة الجميلة المحيط بها العديد من الأشجار والمساحة المفتوحة المشاهدة من جميع الأطراف. وفي اعتقادي رغم أن هذا المسجد يبدو أنه منعزل من الناحية الحضرية، يعني الفضاء السكني حوله يعني غير واضح المعالم، إلا أنه يخدم فئة محددة في المجتمع الصربي هم الألبان المسلمين، ويقدم لهم مجال يعني مكاني للالتقاء وللعبادة في بعيد عن الضوضاء وبيعني روحانية عالية جدا. أحد الأمثلة حقيقة التي تستحق منا التفكير في هو هذا المسجد، كونه يعني يعطي مثال مهم جدا في تصميم الفضاءات الصغيرة. نحتاج مثل هذه التصاميم في كثير من الأحياء. نحتاج حقيقة أن نشعر أن المسجد يعني مكتظ بالمصلين دون الحاجة إلى بناء مساجد واسعة وكبيرة لا يؤمها أحد وتشعر الإنسان بالتشتت. هذا التصميم البسيط الرائع حقيقة هو جزء من التجربة المهمة جدا للعمارة المسجدية في القرن ال21 التي يجب أن نؤكد عليها خلال السنوات القادمة، ويجب أن ندفع بها للأمام ونقدمها للعالم، ونقول أن المسجد يمكن أن يكون صغير، يمكن أن يكون بسيط، يمكن أن يكون خالي من الزخارف، وفي نفس ممكن أن يكون مدهش وباعث للتأمل ومرتبط بالطبيعة وقريب جدا من النفس ومثير للحواس، ويعني للحواس وللعاطفة، ورابط للناس ويعني يقرب بينهم، كونه مكان حميمي وكونه مكان بسيط. أعتقد أنه هذا التصميم الموفق ممكن يقدم لنا دروس مختلفة عن كثير من المساجد التي تحدثنا عنها في السابق في بساطته وحجمه الصغير
وأراكم إن شاء الله تعالى في لقاء آخر.